طبعا اصدقائي اليوم اجي الليل طبعا، والبطة نعسانة. ايش بدنا نسوي هالجيتا؟ طبعا اول اشي بنمسك العلبة، بدنا نفضيها من الرمل الوسخ اللي مبلل. بعدها هيها، بعدين بنحط لها رمل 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 عشان المي لو بتكبها ما تصيرش بركة جواتها. طبعا بنديرها شوية رمل، شوية رمل. وطبعا اجى موعد نومها. طبعا هي نعسانة. بطوطة تعال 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 تعال. طبعا هي مكان نومها. طبعا بدنا نعبي لها اياه رمل. طبعا هي عشان نعسانة. طبعا هي بعبي لها رمل، بعبي لها رمل. طبعا هي ها نعسانة، بدور لها على مكان. هي قاعد بعمل هاي عشان تنام. طبعا القط بروح اقف اجيبها، اقف بطة. القط بجيبه هيك وبتني له اياها عشان اشوف اذا بده ينام. خش خش، يعني ايش حق غصب عنك بدك تنام. خش إيه. جكارة يعني. ها طبعا هاي كبر ما شاء الله. طبعا يا عم خش، والله لا تخش. بدنا نحط له هنا مية، هنا بنحط له شوية مية من هاي البقعة معروفة. طب يا رب ما يكبر مية زي كل يوم. كل يوم نحط له مية هنا بروح يدبها وبكبها، وهي معصب. طبعا بدي احط لها قط مية. طلعوا. طبعا هاي